إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد أيها المسلمون، الله جل وعلا لما خلق الإنسان لم يخلقه معصوما من الوقوع في المعصية، لم يخلقه معصوما من الوقوع في الذنب والخطيئة. قال صلى الله عليه وسلم: كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. وقال صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لو لم تذنبوا لذهب الله بكم ولجاء بقوم يذنبون فيستغفرون الله فيغفر لهم. وقال سبحانه: يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. فالذنب حاصل والمعصية واقعة والخطأ لا بد منه، والعصمة قد انتهت بموت محمد صلى الله عليه وسلم. ولكن على المسلم أيها المسلمون، على المسلم إذا أذنب أن يتوب إلى الله وأن يقلع عن معصية الله، لأن الله لا يحب المصرين على المعاصي، ولأن من صفات المتقين أنهم لا يصرون على ما فعلوه من الذنوب. قال جل وعلا في صفاتهم: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا. فهل نحن أيها المسلمون الآن قبل أن أبدأ خطبتي هذه، هل نحن ممن يصرون على معصية الله وهم يعلمون حرمتها، أو إننا ممن يقول سمعنا وأطعنا؟ هل نحن ممن يقول سمعنا وأطعنا أو ممن يقول سمعنا وعصينا؟ فمن المعاصي التي وقع فيها أكثر المسلمين اليوم وأصروا عليها وهم يعلمون حكمها، أصروا عليها وهم يعلمون حرمتها، معصية إسبال الثياب. فقد انتشرت بين الناس وتساهلوا فيها وعصوا ربهم بهذه الثياب التي كساهم الله إياها. قال سبحانه: يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. فلما أنعم الله عليهم ووسع عليهم الأرزاق وكساهم بهذه الثياب عصوا بها ربهم، عصوه بها ولا حول ولا قوة إلا بالله. فعن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال: دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم وعلي إزار يتقعقع، فقال: من هذا؟ قلت: عبد الله بن عمر. قال: إن كنت عبد الله فارفع إزارك، يعني إذا كنت عبدا لله على الحقيقة فارفع إزارك. قال: من هذا؟ قلت: عبد الله بن عمر. قال: إن كنت عبد الله، يعني عبدا لله على الحقيقة، إن كنت عبد الله فارفع إزارك، إن كنت عبد الله فارفع إزارك. وأنا أقول لك أيها المبارك الآن: إن كنت عبدا لله على الحقيقة فارفع إزارك، وإن كنت عبدا لهواك فلا ترفعه حتى ترى ما ترى يوم القيامة. إن كنت عبد الله فارفع إزارك. قال: فرفعت إزاري إلى نصف الساقين فلم تزل إزرته حتى مات رضي الله عنه. وأخرج الطبراني من حديث أبي أمامة قال: بينما نحن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم
إذ لحقنا عمرو بن زرارة الأنصاري في حلة إزار ورداء قد أسبل. الإزار هو ما يكون على أعلى الجسد، والرداء هو ما يكون على أسفله. عليه إزار ورداء قد أسبل. فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يأخذ بناحية ثوبه ويتواضع لله ويقول: عبدك وابن عبدك وابن أمتك، عبدك وابن عبدك وابن أمتك، حتى سمعها عمرو فقال: يا رسول الله إني أحمش الساقين. فقال: يا عمرو إن الله قد أحسن كل شيء خلقه. يا عمرو إن الله لا يحب المسبل. يا عمرو إن الله لا يحب المسبل. يا عمرو إن الله لا يحب المسبل. وعن الشريد الثقفي قال: أبصر النبي صلى الله عليه وسلم رجلا قد أسبل إزاره فقال: ارفع إزارك. فقال: إني أحنف تصطك ركبتاي. فقال: ارفع إزارك فكل خلق الله حسن. ارفع إزارك فكل خلق الله حسن. وأما لباسه صلى الله عليه وسلم فقد كان ثوبه إلى منتصف ساقيه. ففي سنن أبي داود أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إزرة المؤمن إلى نصف الساق، ولا حرج فيما بينه وبين الكعبين، وما أسفل من الكعبين من الإزار ففي النار. ولكن للأسف صد الشيطان كثير من المسلمين وزين لهم معصية الإسبال، وصد النساء عن شرع الله، وزين لهن تقصير اللباس. وانظروا إلى عباءات النساء القصيرة التي ترتفع عن الكعبين. انظروا إلى عباءات النساء في الأسواق والممرات والمحلات. انظروا إلى عباءات النساء القصيرة التي ترتفع عن الكعبين. وانظروا إلى ثيابكم التي تجرونها. انظروا إلى ثيابكم التي تجرونها. تزينتم بمعصية الله، زين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. فيا أيها المسلمون، الإسبال حرام، الإسبال معصية، الإسبال منكر، الإسبال مخالفة ظاهرة لله ولرسوله، وخطره على دين المسلم عظيم، وإثمه جسيم، ولقد تهاون فيه كثير من الناس، فأصبح عادة يتعلمها صغيرنا من كبيرنا، وموروثا نرثه جيلا بعد جيل. بل أصبح بعض الحمقى والمغفلين يسخرون ويستهزئون بمن يرفع ثوبه، يسخرون ويستهزئون بمن يرفع ثوبه امتثالا لربه وطاعة لنبيه صلى الله عليه وسلم. ويخشى على هؤلاء من الوقوع بالكفر والخروج من الإسلام بالكلية، نعوذ بالله من ذلك. فقد ذكر أهل العلم أن من استهزأ بشيء من دين الله فقد كفر وخرج عن ملة الإسلام، وإن كان مازحا أو هازلا. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. فيا أيها الإخوة، يا إخوة الإسلام، لقد انتشرت هذه المعصية بيننا، وكثر الواقعون بها وهم يعلمون حرمتها، لكنهم يتساهلون بها ويتهاونون، غرهم طول الأمل، يتساهلون بها. فعن أبي ذر رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. قال: فقرأها رسول الله صلى الله عليه وسلم 3 مرار. فقال أبو ذر رضي الله عنه: خابوا وخسروا يا رسول الله، خابوا وخسروا. من هم يا رسول الله؟ قال: المسبل والمنان والمنفق سلعته بالحلف الكاذب. أولهم المسبل، ثم المنان، ثم المنفق سلعته بالحلف الكاذب.
وقال صلى الله عليه وسلم: إياك والإسبال فإنه من المخيلة، وإن الله لا يحب المخيلة. فاحذر يا أيها المسلم، واحذر أن تتهاون بما حذر منه النبي صلى الله عليه وسلم وبين إثمه وحرمته. احذر أن تصر على إسبال الثياب، احذر أن تصر على إسبال الثياب وقد جاءك العلم ووصلت إليك الأدلة الشرعية وقامت عليك حجة الله. احذر من الإصرار، فإن نبيك صلى الله عليه وسلم يقول: ويل للمصرين الذين يصرون على ما فعلوا وهم يعلمون. ويل للمصرين الذين يصرون على ما فعلوا وهم يعلمون. فاستعن بالله واجمع ثيابك، اجمع ثيابك من اليوم، اذهب بها إلى الخياط، قصرها، ارفعها عن الكعب، ولا نقول لك ارفعها إلى نصف الساق، بل نقول لك ضعها على الكعب أو فوق الكعب قليلا. اجمع ثيابك اليوم واذهب بها إلى الخياط وتخلص من الإسبال ما دمت في زمن الإمهال، فإن من علامة المؤمنين الواضحة أنهم يستجيبون للحق ويقبلونه ولا يردونه ولا يصرون ويعاندون. قال الله جل وعلا: إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. بارك الله لي ولكم بالقرآن والسنة، ونفعنا بما فيهما من الآيات والحكمة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولكافة المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله كثيرا كما ينعم كثيرا، والشكر له أولا وآخرا وباطنا وظاهرا، وأصلي وأسلم على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، عباد الله، بعدما علمتم حرمة الإسبال وما يسببه من العذاب والوبال، فإنه لا يسعني وإياكم إلا أن نتوب إلى الله وأن نتخلص من هذه المعصية. فإن المؤمن في الحقيقة هو الذي يأمره الله فيأتمر وينهاه الله فينتهي. وإن من علامة محبة الله سبحانه أن يطاع رسوله. إن من علامة محبة الله أن يطاع رسوله. كلنا نقول إننا نحب الله، كل من في المسجد يقول إني أحب الله، لكن من علامة محبة الله أن يطاع رسوله صلى الله عليه وسلم. قال الله جل وعلا: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني، قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. أيها المسلمون، لما طعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه وهو يصلي الفجر حملوه إلى بيته، فدخل عليه الناس يزورونه ويدعون له، فجاء شاب مع من جاء شاب فقال: يا أمير المؤمنين، أبشر ببشرى الله، يعزيه في هذا الكلام الطيب: أبشر ببشرى الله لك، قد كان لك من صحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم وقدم الإسلام ما قد علمت، ثم استخلفت فعدلت، ثم شهادة في سبيل الله، أبشر يا عمر. فجعل يطمئنه ويذكره مناقبه وفضائله في الإسلام. فلما أدبر هذا الشاب إذا إزاره يمس الأرض، فقال عمر رضي الله عنه: ردوا علي الرجل، ردوا علي الرجل. فلما جاءه قال: يا ابن أخي ارفع ثوبك، يا ابن أخي ارفع ثوبك، فإنه أنقى لثوبك وأتقى لربك، فإنه أنقى لثوبك وأتقى لربك. فرضي الله عن عمر، رضي الله عن عمر، رضي الله عن الفاروق، لم يمنعه ما كان فيه أن ينصح وأن يذكر لإخوانه المسلمين، فلم تمنعه آلامه ودماؤه التي تنزف من أن ينصح لهذا الشاب أن ينقذ نفسه من النار. فأنقذوا نفسكم من النار، أنقذوا أنفسكم من النار يا عباد الله، أنقذوا أنفسكم من النار بتقصير الثياب قليلا. فإن نبيكم صلى الله عليه وسلم يقول: ما أسفل من الكعبين من الإزار ففي النار، ما أسفل من الكعبين من الإزار ففي النار.
ما أسفل من الكعبين من الإزار ففي النار، ما أسفل من الكعبين من الإزار ففي النار. وهذا كلام واضح وحديث صريح، وأنتم أهل إيمان وأهل تقوى وتحبون الله وتريدون الجنة وتخافون النار، وتعلمون أنكم لستم بمخلدين، وأن الموت قد يأتي فجأة وقد يأتي بغتة، والله جل وعلا سيسألكم عن كل شيء، وسيسألكم عن هذه الثياب التي جررتموها. فاتقوا الله عباد الله، فإنما أسفل من الكعبين من الإزار ففي النار. اتقوا الله، اتقوا الله، أنقذوا أنفسكم الآن، اتقوا الله، افزعوا إلى الله، توبوا إلى الله، أقلعوا من هذه المعصية، فإنه لا خير فيها ولا خير في كل ما يقرب إلى النار وكل ما يبعد عن الجنة. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يعينكم على ذلك، أسأل الله أن يعينكم على ذلك، أسأل الله أن يحبب لكم ذلك، أسأل الله أن يشرح صدوركم لذلك، أسأل الله أن يشرح صدوركم لذلك، أسأل الله أن يشرح صدوركم لذلك، أسأل الله أن يحبب إليكم طاعته وأن يبغض إليكم معصيته. أسأله سبحانه وتعالى أن يعصمكم من الحرام، وأن يعينكم على طاعته، وأن يقوي عزائمكم على كل ما يرضيه سبحانه. اللهم إنا نستغفرك فاغفر لنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا وما كان منا يا غفار يا رحيم. اللهم اغفر ذنوب المستغفرين، اللهم اغفر ذنوب المستغفرين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم الطف بأمة محمد أجمعين، وحد صفهم وقو شوكتهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الكفر والكافرين. اللهم أذل الكفر والكافرين، اللهم ادحر أعداءك أعداء الدين، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم لمن خلفهم عبرة وآية يا قوي يا عزيز. اللهم الطف بأمة محمد أجمعين، اللهم ارفع البلاء عن جميع إخواننا المسلمين في كل مكان، اللهم ارفع البلاء عن جميع إخواننا المسلمين في كل مكان، اللهم ارفع البلاء عن إخواننا المسلمين فوق كل أرض وتحت كل سماء. اللهم ارفع البلاء عنهم، اللهم داوي جرحاهم، اللهم وسع أرزاقهم، اللهم آوي شريدهم وطريدهم، اللهم داوي جرحاهم وارحم قتلاهم ووسع عليهم وول عليهم خيارهم واكفهم شر شرارهم يا قوي يا عزيز، يا من يدبر الأمر، يا من له الأولى والآخرة وإليه المعاد، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آمنا في أوطاننا ودورنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعل جمعنا مرحوما وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم أصلح ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين وولي عهده ووزرائه ونوابه وكل من يعمل تحت يده. اللهم احرسنا بحرسك، واحمنا بحمايتك، واحفظنا بكلاءتك يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.